قديش قد بيسوى الراس عنا ما بعرف، بس بسألك. اسأل اسأل. تفضل صهري. ضيفه ضيفه لمزيان بيك. تفضل مزيان بيك. بيك بيك. انا عود، بس انت ما قلت لي كم راس بدك؟ قد ما في بشتري. حلو. شو عندك روس بشتري عمي، بس هذا الحكي بده يضل بيني وبينك، ما بدي ابو جودة ياخذ خبر عن القصة. ايش دخل ابو جودة؟ ابو جودة ما له دخل ابدا. خلص انا بزبط مأذونية، بروح بدقدش وبسألك وبرد لك خبر، بس هلا خليني اروح كمل الدورية مشان ما حدا يحس. وكراميتك عندي. عراسي من قليلة حبيتك من اول ما شفتك انا. تفهم لانك. لا عيني راسي. سلام. الله معه. صهري انت بدك تشتري خواريف؟ ايه بدي اشتري. الاسعار كل ما عم تشد وتقوى، ونحن لازم نستفيد من موجة الغلا، لازم نستفيد. بكره بتشوف قديش رح يصير حقه كيلو اللحمة. بده يغلى؟ خير الله. طيب ليش ما بتروح تشتري الطرش؟ رح اشتري، رح اشتري طرش مع تيسو. لشو التيس؟ عنا تيوس كتير. بالله عنا؟ ايه خير الله، اطلع عدلك ياهون. لا لا خلص ما في داعي، انت بتيوس افهم مني. ايه ايه.